السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعينا متابعين قناة تربية الطيور مع الحواشي على اليوتيوب، أهلا وسهلا بكم. طبعا نظرا بقى لظروف الحر اللي موجودة دلوقتي، فالمشاكل التنفسية بتظهر عند الفراخ البيضاء كتير. فأنا عاوز أحط حاجة تساعد إن أنا أتخلص من الأعراض التنفسية اللي بتيجي أو ما أثرش عليهم، لأن لو حطيت مضادات حيوية كتير أنتوا عارفين بيعمل إجهاد مع الحر مع الكلام ده كله. فأنا هحاول أشتغل على حاجات تكون طبيعية اللي في نفس الوقت ما تعملش إجهاد للفراخ وبرضه تحميهم من الأضرار اللي بتحصل نتيجة الحر الزيادة أو نتيجة ارتفاع السموم أو الكلام ده كله. فانا عندي النهارده عشب طبيعي مهم جدا بالنسبه للطيور. طب هو بيعمل ايه مع الفراخ البيضاء او ايه هي الاثار اللي بيعملها مع الفراخ البيضاء؟ اول حاجه هو بيخلصنا من البلغم المتراكم على الرئتين. لو في بلغم متراكم على الرئتين بالنسبه للفراخ هو بيخلصنا منه. تلاقي الناس يقول لك كده الفراخ بتطشم، تحس ان هي بتشحر كده، فده يساعد في التخلص من البلغم المتراكم في الرئتين او البلغم المتراكم في القناه التنفسيه. بيخلصنا من الاثنين، بالاضافه كمان ان هو بيساعد ان هو ايه، بيفتت الحصى اللي موجود في الكلى، ودي شيء كويس بالنسبه للفراخ عشان خاطر الكلى تقوم بالوظائف بتاعتها على اكمل وجه. ويعتبر كمان اللي هو بيصفي الدم من ايه، من السموم اللي موجوده فيه، يعني بيصفي الدم من السموم اللي فيه او بيقلل نسبه السموم اللي موجوده في الدم. وكمان هو بيحافظ، العشب ده اللي معانا ده كمان بيحافظ على مستوى الهيموجلوبين في الدم. بالاضافه كمان ان هو بيحافظ على كرات الدم الحمراء. طب الهيموجلوبين وكرات الدم الحمراء، احنا عارفين ان كرات الدم الحمراء بتقوم بنقل الاكسجين لباقي اعضاء الجسم، فده بيخلي الطير اللي عندنا ده بتكون صحته كويسه. طبعا العشب ده هو بيعمل الكلام ده. بالاضافه كمان ان هو بيعتبر من ايه او بيحتوي على العديد من العناصر اللي بتعمل كمضادات للاكسده، والعناصر ديت مهمه جدا بالنسبه او من اهم العناصر اللي موجوده ديت مركبات البوليفينولات. والمركبات ديت موجوده جدا في، يعني موجوده بكميه كبيره في العنصر او في العشب اللي موجود معانا ده او مستخلص العشب اللي هو موجود معانا. ودي بتساعد انها تعمل كمضادات للاكسده وبتحافظ على اعضاء الجسم المختلفه او بتحميها من السموم. بالاضافه كمان ان هو بيعالج البرد والسعال، يعني هو كمان ممكن يستخدمه في علاج البرد ينفع معانا. السعال موجود، العطس والكلام ده كله، لان هو شغال جهاز تنفسي طبعا كمان شغال. طب هو في حاجه كمان بيعملها، وبيساعد الفراخ البيضاء في عمليه الهضم عن طريق تحفيز افراز الانزيمات الهاضمه بالنسبه للفراخ. بالاضافه كمان ان هو بيقتل الجراثيم السامه اللي موجوده في القناه الهضميه وبيصفي الدم. فده كله بيساعد ان الفراخ تجيب معانا موازين. طب العشب اللي معانا ده هو ايه؟ هو ورق الجوافه او مستخلص ورق الجوافه. فالاثنين مفيدين جدا بالنسبه للطيور. وكنا قبل كده اتكلمنا ان الحاجات اللي هي بتبقى طبيعيه ديت الجرعات اللي فيها، لان في ناس تقول لك الجرعات بتاعتها قد ايه، بتبقى جرعات تقديريه. انت بتجيب شويه وبتغليهم في الميه تسيبهم يبردوا وبتحطهم للفراخ. ولو حطيت منهم اكتر من مره مش هيضروا، يعني انت لو استخدمت مضاد حيوي مره واثنين وحاسس ان الطيور مش كويسه وعاوز تريح ممكن تستخدمها. لو الجو حر عاوز تضيف معاها فيتامين سي تشتغل معاك كويس مفيش مشكله. عاوز تضيف مثلا ليمون في الميه معاها مفيش مشكله. احنا بنحاول نجيب حاجات تكون طبيعيه، اولا تقلل معانا في التكاليف، وتاني حاجه تفيد الطيور وكمان ما تعملش اجهاد على الطيور اللي موجوده عنده. وبكده يبقى مستخلص ورق الجوافه مهم في ثلاث حاجات مهمين، يعني اللي هم يخصوا الناس قوي، يعني اللي هو اول حاجه او الناس اللي هي في البيوت. يعني اول حاجه ان هو بيدوب البلغم او بيذيب البلغم المتراكم في الايه على الرئتين او المجاري التنفسيه. بالاضافه كمان ان هو بيفتت الحصى اللي موجود على الكلى. كمان عندنا ان هو بيحافظ على صحه الطير، يبقى هنا بيذيب البلغم. تاني حاجه ايه، بيحافظ على صحه الطير زي ما قلنا ان هو بيحمي كرات الدم الحمراء البيضاء ونسبه الهيموجلوبين في الدم. فهنا دول بيقوموا بنقل الاكسجين لباقي اعضاء الجسم. فكده الطير عندنا اللي هو ايه، بيرفع المناعه. يعني نبسط الصوره، هو كده بيرفع المناعه، بيحافظ على صحه الطير، يعني بيرفع مناعه الطير. ثالث حاجه عندنا اللي هو ايه، بيساعد على زياده النمو. طب بيساعد على زياده النمو ازاي؟ زي ما قلنا اللي هو بيساعد في عمليه الهضم من خلال ايه، تحفيز افراز الانزيمات الهاضمه. فهو بيحفز على افراز الانزيمات الهاضمه في القناه الهضميه. فده بيحسن من النمو او بيزيد من النمو بالنسبه للفراخ اللي عندنا. وهو مستخلص كويس ومتوفر عند الناس كلها وتقدر تجيبه بسهوله. ويعني ادينا بنحاول نوفر بدايل للمضادات الحيويه زي ما قلنا والعلاجات والكلام ده كله عشان ايه، نشتغل عليها بطريقه بتكون احسن. لو عجبكم الفيديو هنعمل لايك وشير على الفيسبوك، وتابعونا على قناه تربيه الطيور مع الحواشي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.